راكم تسمعوا الحس تاع التبقبيق تاع المرقه الخاثره. هذا هو العشاء اللي درته لهم اليوم، بطاطا طايبه زبدة وزيد عليها كفته والفلفل بنينه مع الخبز تاع ال boulanger. شنقول لكم طري مقرمش عادة كيخرج من الكوشة. ويلا معايا نحضروا العشاء مع بعض. سلام، كي عشيتو؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جيت نحضر معاكم العشاء ساهل ماهل، بالخف تكملوه وبالخف يطيب. قررت ندير لهم بطاطا مرقه بصح على طريقتي الخاصة. تقليو هذاك البصله في الزيت كما تشوفوا، تقشروا ال quantité تاع البطاطا على حسب العائلة تاعكم، ايا وديوها فوق داك البصله، تزيدوا الكمون، الكركم، سكينجبير، فلفل الكحل، الملح وزعفران، ومغرفه كبيرة تاع la sauce tomate، وشوية حمرة حره والثوم، وتمرقوا بالماء الحامي. من بعد من جهة تانية تجيبوا الكفتة والروز والقزبر والثوم والملح وفلفل الكحل، ضيفوا هاد على حسب العائلة تاعكم، quantité على حسب العائلة تاعكم كيما قلت لكم قبيل. ومن بعد تزيدوا عليها شوية زيت باش الكفتة تاعكم تقعد طرية. من بعد تكونوا حطيتوا هذيك القامينه تاعكم على النار تبقبق وتغلي، تضيفوا عليها هذاك الفلفل اللي تكونوا قصيتوه خضر. المهم طلق لها عليها واحد البنه شنقول لكم. ومن بعد داك الكفتة تبقاو تكوروا فيها، تكوروا تكوروا تكوروا، وتقيسوها فوق المرقه وبلعوا عليها وخليوها تطيب. وهذه هي الوصفة تاعنا اليوم، بنينه وصحية، و surtout في هاد البرد وفي هاد موسم الشتاء تجي مخيرة للعشاء، والفلفل يزيد لها بنه على بنه. مع هاد العشاء بغيت ندير لهم سلطة، ما بغيتش نخليها هو وحده. المهم كانت عندي سلطة ورقية غسلتها. المهم شفت هاد الدودة اللي فيا، كل ما ندور كيما هكا باش نشف السلطة وكان ما نقبضهاش كي تكون تدور بيدي ما نكونش مليحة، خصني ندورها بالجهد ومن بعد نقبضها بيدي. بعد ما نشفتها غاية الغاية من الماء، زدت عليها بصله وقطعت البصله والطوماطيش، وقلت علاش ما نزيدش ثاني الخيار حبتان. تغسلوهم مليح وتقشروهم. انا جيت في خاطري ندير هذاك الشكل اللي يجي داك الورده، ايوا هذا هو. انا هنا كي مشيت ندير داك الشكل شوية زيرت على الفرشيطه بزاف، سما دخلت لي شوية بزاف للداخل. المهم هذا الشكل ساهل، ماشي زعما واعر، ماشي صعيب. تقبضوا خياره normal كي تقشروها، تقبضوا فرشيطه وتقعدوا ديروا لها هكا كي الخطوط، كي كاين بزاف تاع اشكال تاع la décoration، كل واحد وكيش يبغي. ما كاش خاطركم هاد التخنتيش وهاد الزواق. هيا بدا في الفيديو وريتكم كيفاش. الا ما كاش في خاطركم هاد الزواق وهاد التخنتيش وكلشي، قصوها normal كيما بغيتو. هذه هي السلطة تاعنا. انا بغيت ثاني نزيد فوقها الزيتون هذا الخضر والكحل اللي مرقد، اللي نرقدوه في الماء والملح وهذاك الدواء. وهذه هي السلطة تاعنا البسيطة لنهار اليوم. ما تنساوش تخليو لي like و abonner و commentaire. في الامان.